ونورس كمان 15. لا لا ابوس روحك. لا منين الضرب؟ ماني شايفه والله، ثواني بس. لقطه. تا تا شوي، تا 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 تا. السلام عليكم. السلام عليكم اخواتي، كيف ان شاء الله تكونوا بخير؟ وياكم رد من جديد. هاي الشباب اخواتي، مثل ما شايفين ال mode خلص وصاير اللعبة شوي يعني حبيبي والله، والمحترفين يعني مثل ما شايفين انه ما عم يلعبوا اللعبة بدون mode، لذلك عم يجوني عالم يعني حتى الفايتات ما بتكمل، وصاير عم انشر قناة اليوتيوب. تقول لي يا رد ليش؟ شباب انا لما انزل game بدون mode، يعني مثلا تلاقي لك طلعت ب 10 كيلات قام ضرب ال game 30 kill، 25، 20، ابشع squad تلاقي لك نصه فارط. يعني عم احاول عم اسلك فيديوهات تسليك، فهمت شلون؟ ان شاء الله بس انتظروا ليوم الاثنين لحتى ينزل mode وتشوفوا لقطات وفايتات والناس المتعودين اللي تيجي ضدي. الله معي شباب، وحطوا لا تنسونا بال like ونكسب صلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد قبل ما نبلش الفيديو، ولا تركوا المقطع. مشاهدة ممتعة. تعال تعال بوكسات، انت الموميا، ندللك، نحب ندلل نحن القبضايات ونحترمهم للقبضايات. جانا الكل. لا نمر. هات هات لا بيضرب ثواني. تا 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 تا. اخذ ال kill. انتفض ال kill والله. اعطوني ال shotgun. ايوه وصلنا لبعض. لا هو انا ممكن يا باطل بعد. لما اخذها كل كلاته ما سوينا شيء. ارمي لها لهين وهي لهين. طرق shotgun تاتا. طيب هون ما معوني. طب يلا خليه يروحوا له. ايه قالها ايش صار؟ انا ما فهمت. خالصين؟ خالص. إيه شو وين عم تنط؟ لاني دمك ضلوا وها واها. شباب والله ما اقدر، انا حالف يمين انه ما اتحالف مع هذي، مستحيل والله مستحيل. ايش دكب؟ سكوت مين ليشو؟ لذلك اقول لكم انا طالما الوضع هيك معناته اللي قدامي راح يسوي شيء. ما صح؟ بده يهربوا، بده يتحركوا زون. والله انا القطهم لقطة حلوة. عمل بسكليت يا ندل. وين طاحت؟ كلك مستر بن. لما صاير انا عم شغل مخي كثير والله العظيم. لما ايش ما عم افكر واظبط الوضع والحركات والله ما اعرف شو ها. يما شو بقى؟ راسي والله الشباب يا عمري، والله كل يوم تعلوا عني. يسعد امي يا شب، ولك يسعد ام ببجي، ولك شو هاد؟ العم لولاها كنت بشيت وما ما ضليت بارضي. لا بالله اليوم خالصين. نامت كريم، نامت كريم. بدنا بيت هيك شي يكون مرتب. عم يلوتوها، عم يلوتوا drop الاندال. لا ما شو هاد صار لونه اصفر رمادي، الرمادي صار لونه اصفر. تعالوا اقول لكم، تعالوا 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 تعالوا، كمل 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 كمل. ساعتين لك اختي، ساعتين لحتى تلقمي مفور، ساعتين وما سلاح drop. وصلنا لبعض علي الحلال. ولع يكون راصد علي قبل انحول بالهدات. بس كده دايب بالبحر، اروح امسك البحر علي الحلال بالبحر، روح امسكه، روح امسك البحر احسن. تا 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 بر. نعم لو نوكناه على السريع. open open هن open. Easy easy برو، easy عليك يا وحش، easy عليك يا اسطوره. Open والله open، تقدر لهم. 3 ضدي. لا يرحم حياتك، يرحم طيبة قلبك. لا تصير لعيب على حظي. يا عيني على هالمكان، يا عيني على هالمكان خالص. هاد مكان استراتيجي، بس الاخر واحد وينه؟ ثلاثة هدول. حلو، ثلاثة، ممتاز. يلا فجروها فجروها. ايه ممتاز، ثلاثة هدول. لا والله مو ثلاثة هدوكي. اثنين. واحد. لك هي ند، هي لعمة التلبك ايش يسوي؟ يخرب بيتي على قد متلبك. جانيكل ممتاز ممتاز. ماني متلبك. اه ليك ال zone شقده خايس يا ليكو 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 وين ماتوا؟ قولي قولي خليني اروح. يا لطيف يا لطيف. عمل بيها زورو على هالنقطة، ايش النقطة هاي؟ يا تركته فكرته مات. شو هالايمات؟ لحق اللي عشان كنادر؟ لحقني لك ما خبر ويني أنا. قولي قولي على طولي قولي. خرب بيتكم من هونكم. هات سلاح drop، هات هات. يا ما احلاها. لا مش القوة هاي. والله ثلاثة ضدي وانا لوحدي، والله صواب. لك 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 لك، لا لا انت قومتك هي غلطة حياتك هي. لا يستر ابوكم، لا بشرفكم والله صعب، يعني 3 ضد 1. والله الواحد خط. ما فوق يشوفوني. يا يسعد ابوك يا رايدن. ولي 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 شو هاد؟ يسعد ام اللعب، يسعد ام الحياة. ثواني ثواني، انا لازم نحتفل بهالمناسبة الصغيرة، ما صح؟ اعطيها بالرور. بدي اسمع الكف الجميل فوق فوق فوق. سقفوا له سقفوا له سقفوا له. نظارات وين؟